انا انسان نحب ال football، انا السياسة خاطيتني، خاطيني كاع مشاكل الدنيا. انا انسان نحب ال football. عندهم فريق صاحبي، عندهم équipe تشمخ تريكو، يلعبوا على التريكو صاحبي. بصحتكم المغاربه، بصح انا كنت حابكم تخسروا، بصح بهذاك ال niveau تربحوا بصحتكم. عندهم فريق صاحبي، الله غالب، عندهم فريق عالمي، يلعبوا واحد اللعب صاحبي. يا يم كلمة الحق تقال صاحبي. أنا إنسان جزيري، خاطني كاع المشاكل، أنا إنسان غير تاع football، نهدر football. يلعبوا حرارة، حقيقة لازم تتقبلها صاحبي. أنا كنت حابهم يخسروا إيه، بصح حقيقة لازم تتقبلها. يلعبوا بالون مليح ويشمخوا تريكو وعندهم des joueurs ويديفوندي ويلعبوا حرارة، يطاكي ويعرفوا وين يشدوا البالون، يعرفوا وين يكسروا les lignes، يعرفوا وين يطلعوا يماركيو. يا يما خوتي، يلعبوا مليح بالون صاحبي، الله يبارك. انسان انا نهدر الحقيقه، انا ما نديرش الفتنة صاحبي، انا ما تسناش مني الفتنه، نجي نسب المغاربة ولا انا غدوه كاين ربي الفوق حنلاقيه. انا انسان نشوف ال football، تمتعت بحاجة نجي نهدر عليها صاحبي. يعطيهم الصحة، يلعبوا مليح صاحبي. ايه انا كنت حابكم تخسروا خاطر جزيري، كنت حابكم تركبوا في المطار وندير لكم وحده تاع امشي كازابلانكا وامشي لمراكش، بصح تلعبوا بالون صاحبي، تلعبوا بالون، هذه هي. بصحتكم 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 من فوق قلبي.